عسلامة tout le monde، صحة عيدكم encore une fois. اليوم l'invitée تاعنا في حكم لكم كاع عايدة عبابسة. كان معنا complice اليوم حورية حبيبتها اللي جابتها لنا البلاتو. يلا بينا نشوفوه. باهي، تو نحكي معاك. ال son c'est bon، يلا rapide باش تمشي لل maquilleuse. بصح راك تشوف فينا انا خدامين حنا. ما حتى عيني خدام تو. يلا مدام، باش تيجي معايا ال maquilleuse s'il vous plaît، عايشك. انا؟ أي. حاضر حاضر. مدام، عندك 5 minutes، OK؟ ما عادش باش نطول عليهم. حاضر. 5 minutes، pas plus. حاضر خويا، حاضر. بسم الله. مرحبا بكم، الله يسلمك. شوفي، ما تكثري المكياج، ماني حابة المكياج. يلا مدام، مازال برشا وقت يا مدام، يلا يا مدام. لا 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 لا. فما وقت. هنا ما حدش يرفع صوته عليا. يسالش انت، مرحبا. خويا خويا، راك ضيف، نعرف التوانسة ونحبهم وعزاز عليا، اما ترفع صوتك عليا ما تم حد. تفضل. لا مرحبا. اله الا، ايوا جدي. maquilleuse، مش نحكي معاك يا مدام. هذا وين جبتيني نخدم. تفضل يا مدام، يلا عندك 5 minutes. لا لا، ماشي هذا، ما يفتش حسو عليها، ما يفتش حسو عليها، ماهيش خدامه عنده. هذا الايبيزا ما نعاونوش. لا لا، وليدي يا حلو. خلاص المالا. ولدي عايش ولدي، ما تزعفش مني، راكي ولدي. نحب التوانسة، نموت عليهم، بصح ما نحملش الناس اللي يعيطوا، ما نحبش الناس اللي يعيطوا. ما والمراة اللي très gentille تخدم على ولادها. معليش وليدي، اسمح لي. انا ما تعطينيش ورقة. قبل لاصون. oui، هذه المثلى. تعمل انت تليفون؟ اه اه. تعمل انت تليفون؟ اه. تليفون. اه. يلا، مش باش تعمل selfie، OK؟ وانت باش تعمل عليها راجل توا. en place. ايه، c'est une femme. يلا، cadre نتاعك، اعمل cadrage نتاعك. أروح. يلا توا، يلا. اللي يبادل فيا كي شافني débutant. هاك الخدمة، هيا وري لي، اقعدي اقعدي، يزيد قرب منك. شوف خويا، انا جيت نخدم، ça va؟ وما جيتش على وجهك، ما نعرفكش. طمع في عيونك توا. لا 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 لا. شوف وليدي، اسمعني، صلي على النبي. عليه الصلاة والسلام. هاد الوسمو، احنا الجزائريين ما يديروش مع بناتنا. باش شريتو. خلاص بنتي. تكسروا لي. هاك يديك، هذيك يدي ديالي ورحمة بابا غير نعطيه لك. هاكي. قدركمش. نحي. بابا. صوتك ما يترفعش عليها. باش تعمل معك figurant. صوتك ما يترفعش عليها. ومن بعد كي figurante تتعامل هكا. c'est une Algérienne. اعمل comme figurant. احنا اسياد في بلادنا، ça va؟ انتم على عيننا وراسنا، احنا اسياد في بلادنا. ما تبكيش بك. اديه اديه، نعطيهولك. ادي، عطا تليفون ديالي، اديه. والله غير ما اديه. والله. تو باش تطلب على التليفونات انت. شوف، بالك انت ما تعرفنيش، سنة سنة. انا ما حكيتش. alors ماني حابة نضربك وليدي، شوف إيه. وانا لا عاش ولا كان جزائري لو كان يحط يده عليها نضربه. حتى اني ما حطيتش يدي انا عليها. اساسا je travaille pas. نوضي يا مخلوقه، نروحوا لدارنا. نوضي نوضي نوضي. دوك نعيطوا لعادل اللي جابوا هذا اللي جا. اي. الحمد لله كاين. يلا، contrôle الكاميرا نتاعك. يا اخي ما كنت فيلمي والو. ماشي فيلمي، ماشي. ما تبكيش بنتي، ما تبكيش، ما تخافيش، راكي معايا. روحي روحي، يتقرب منك نطربقو. هاكي قال لك ما كاش منها. الو، il a pris le téléphone de la petite، كسروه لها. جاني لداخل هذيك la maquilleuse، نعرفها la maquilleuse، elle est très gentille، ما خلاش فيها ايه. يلا سالم، يلا. عادل، انا لو كان ما على وجهك انا ما نخدمش les sitcoms. او راك رشا وراك. استغفر الله، استغفر الله، بارك الله فيك. خدمنا مع التوانسة خويا، هكذا داروا لنا. ارواح ارواح وليدي، يا اسلام اسلام اسلامية، ارواح. زعفتوا هذه. شو زعفتوني؟ والله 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 ما شوف، رفد لها التليفون كسروا لها، علاه؟ c'est bon خويا، درت المشاكل بزاف خويا. خويا، التليفون تاع اللي تخلصوا، هذا تاع اللي تخلصوا. شدي التليفون تاع دوك هو يجيب لك واحد اخر وراك مطرود خويا، c'est bon. طردني، ريت تقطع لي خبزه. لا لا، مطرود، لا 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 لا، c'est pas professionnel. ما طردوناش حنا من بلادهم بركه. حنا رحنا لبلادكم، صوتنا ما سمعوهش. لا لا، تحاوزوا من خدم، اقعدوا. نهضر معاه، نهضر معاه. تقعد فيه، نحكي معاه. ندور عليك. اي خلاص. تعرفني قبيحة. اي خلاص. والله ما تنحي من خدمته. اي يا ولدي. إيه، باش نحكي والله معاه. والله غير عيب. لا، لا، يا والله ما لا، باش تبكي، رانا نحكي هنا معاه. دوك ندافع على الجزائريين ولا على التوانسة. لا اله الا الله. حورية، وعلاش درتي لي هذه الضربة بنتي؟ من قلك يا اخي، انا بطلت المسلسلات. جيتو هكذا صح، شنو دوكا تقولي لهم ما نروحش، فاهمي؟ est-ce que راكي معايا ولا راكي مع le monsieur؟ attends attends، استناي. حنا ولينا ما نبانوش، نتوما تاع les cas. إيه. دايرة filmer. bien sûr bien sûr، c'est normal. هذه قد بنتك. شوفي، اقسم بعزة جلال الله، انا ديري واش تحبي. خرجت وحده. هادي تزيدي ترفدي حسك عليها بقوتي نجي نرميك تروحي تعومي، انت ما تعرفي تعومي. عدل انا جبتني هنايا باش نخدم. لا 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 نهضر معاك. لا لا جابك باش تهز ايه عايدة عبابسه يا موكوسه. بصح ال problème ماشي فيه عايد، ماشي هكا كاع واش صراو لي دوك عيطوا لي من la régie، ماشي هذه هي. انا اللي درت المشكلة. ماشي ال problème اختي. maquilleuse maquilleuse يما دقيقة برك الله يجازيك، دوك نشوفوا واش كاين. يما ربي يحفظك، كاش ما دار لك ال réalisateur؟ كاش ما صرا لك؟ لا لا ما دار لي. ما صرا لك والو. اختي الله يجازيك، من قبل واش قالت لي بليك صار لي التليفون؟ حبيت تصور معايا ومن بعد طاح لي التليفون هكذاك زعما. حاب تصور، حاب عايدة تصور. حبيت نتصور معاك يا بنت بن طريطر. احترامي لباباك يا بنت بابا، انا ما عنديش بابا، انا عندي بابا. خلاص ça va. tournage c'est bon. Annulé annulé annulé. بالطبيعة عند الحق. لا لا. عايدة دير لنا المشاكل. عدل عدل جايب لنا تاع تيك توك اللي عندهم les cas، وحنا les comédiens جيبونا باش تبهدلوها لنا. لا لا désolée، لا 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 انا non اسمح لي، كيفاش جيتي فيها؟ انت البارح حكيت معك يا اسلام. لا لا انت اسمح لي ولدي، والله العظيم غير راك ولدنا وراك على عيننا وراك. انت اسمعني، انا في اول مرة قال لي باش يعطيك le rôle قلت له لا. قلت له لا. انا في اول حاجة. كتر خيرك يا ولدي، والله ما حابة نمثل. تفضل. ليه؟ والله العظيم ما حابة نمثل، كرهت التمثيل. ايوا على ما سمعتوش كلامه. قال لكم ما تخدموه. دوك واحد يضرب اسلام اسلام رجع لبلاصتك. اسلام رجع لبلاصتك. يا اسلام يا اخو، ماشي تجي ديروا لنا المشاكل. المشاكل انا عايدة نعرفها. لا لا جد لنا المشاكل خويا. هذوما المشاكل. لا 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 هذوما انا جيت ندير لك المشاكل. عايدة ربي يحفظك، ماشي هكذا. انا درت لك المشاكل. لا لا درتي لنا المشاكل عايدة. تزيد تضحك en plus. لا لا ماشي ماهيش قدك صح. هذه واقيلا تدخل تعومي. لا لا عايدة ربي يجازيك. كارمي نفسك شوية، ما تهضريش معاها هكذاك. راكم حابين تخلطوها. واش ندير؟ قولوا لي قولوا لي واش ندير. يا انا واش ندير، غير قولوا لي واش ندير. دبروا علي. شوفي روحي للي بعثتك وقالت لك ديري les problèmes لعايده عبابسه، موتي بالريكي كي عايدة ما تحبش ال problème. ولدي اسمح لي ويعطيك الصحة اللي قلت له ما تخدمهاش، انا ما ينفعش نخدم. تفضل تفضل روح. صحة ولدي. طولت. عاوزني في بلادي نحاول. بلاطو نتاعي هذا. D'accord plateau ديالك نروح خويا، يعطيك الصحة وربي. باش تخرج تعمل تسني لك ال contrat نتاعك وانت اللي انا انت اللي جبتها. واه فاش قام خويا عايش والدي. سيني ال contrat انا ما خدمتش معايا. OK خويا انا تفضل. انا ما نخدمش معاك. سيني لانك ما خدمتش. تفضل هكيكا وتفضل. هكيكا؟ اي هكيكا اي هكيكا واعطي له بركيكا. كتر خيرك يا هكيكا انك بطلتني من التركيكا. هيا طبق على روحك sérieux، جيب لي الخرده كيما هذه. ما تخصكمش خويا، ما نخدمش معاكم. Ça va. Vous voulez une signature? Je vais vous donner la signature. Et merci de m'avoir refusé. توا يا مدام ما عادش عندي وقت. يرحم والديك. يرحم والديك. توا رجل على رجل جيبوا لي ستيلو. انت تتحمل المسؤولية. ايه بالطبيعة انا توا انا اللي نتحمل المسؤولية. شوفوا اليوم ناوية نعمل مشاكل. احترمي نفسك اسمعني يا مدام. شوفي نهضر معاك، احترمي نفسك راني نقول لك. سمعتي؟ وين تروح؟ هيا ازرني عليها. هذيك باش تعمل عندي عركة هون. ايه عركة خويا. اعطيتوني. اقرا الورقة نتاعك. جيبوا لي ستيلو. انتوا قلتوا تاع مشاكل صح؟ انا عمري اقسم بالله العلي العظيم يتعرفني عمري ما كنت تاع مشاكل. اليوم توا ناوية نعمل مشاكل، اقل شيء كي يحاوزوني من بلاطو ما يزيدوش يخدموني. جيبي له ستيلو. ما نقراش ال contrat خويا. حقك تقرا. ما نقراش parce que هو نخدم معاه. من حقك تقرا، هذه ما عادش فما خدمة. اني ال concept نتاعي كهو. خويا انا réalisateur. نكمل لك هكا هو ولا نسكت؟ ما واني عايشه في تونس. اقرا ال contrat تاعك يرحم والديك. ما نقراش. اقرا. ما نقراش. اقرا ال contrat نتاعك وما تسينيش، اقرا حقك. اخبط راسك بعيش خويا. اقرا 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 ما عادش عندي وقت. بقلبك عايش والدي. هما invités اللي جيبهم. راسي ما غير اليوم شيطوا. ايا قلت لهم فما problème، دوك نقعد لكم مانيش فما problème. استغفر الله العظيم. ولا وحده. انا ورانا ايه. خلاص. يا سلام انت حتربحي يا اختي. كنت هذيك لهنا خلاص عيطه سنية. شفتوا بلي مظلومة دايما، شفتوا واش عادوا يحكموا عليا يا ناس، والله العظيم ما في اطيب مني، وهادو ولادي خدمت معاهم. عندك زهر جيت روطه. عادل نحبك عزيز عليا sinon والله ما تجوز، parce que راني نحب تالي فقت بلي quelques caméras cachées فقت بيهم. داروا لي ثلاثة حكموني وهذه الثالثة. وحكمناكم كاع. هذه تحية الجزائر، يعطيكم الصحة، لعبتوها لي صح. يعطيكم الصحة. كيما راكم تشوفوا la réaction تاع عايدة كانت positive، داها النيف كيما يقولوا كاع وكلش. يعطيكم نموت على بلادي انا. وكيما حنا قلنا لكم في كل حلقة حكمناكم كاع. نعطيكم موعد غدوة ان شاء الله مع invité جديد، ضيف جديد ان شاء الله. حكمناكم كاع.